صباح الخير، معاكم مس نادية من فيوتشر بايونيرز. النهاردة هنتعرف على حرف جديد. معانا حرف الشين. صوت حرف الشين ش. تعالوا نتعرف على شكل حرف الشين. شكل حرف الشين لما هيجي منفصل هنكتبه طبق صغير فوق السطر، طبق صغير فوق السطر، طبق كبير تحت السطر، وفوق راسه ثلاث نقاط. حرف الشين لما هيجي متصل في وسط الكلمة هنكتبه طبق صغير فوق السطر، طبق صغير فوق السطر، خط ماشي ماشي نايم على السطر، وفوق راسه ثلاث نقاط. دلوقتي يا أصحابي هنشوف كلمات حرف الشين. شين شا شجرة. شين شا شم. شين شا شم. شين شي شراء. شين شو شباك. دلوقتي يا أصحابي هنتعرف على الأصوات القصيرة لحرف الشين. شين فتحة شا. شين كسرة شي. شين ضمة شو. شين سكون ش. تعالوا يا أصحابي نشوف الكلمات. شين شا شجرة. الشجرة بتمدنا بالظل. معانا كمان شين شا شمس. الشمس بتكون موجودة فوق في السماء. شين شا شمع. الشمع بنستخدمه في الظلام. معانا كمان شين شي شراع. الشراع بيكون موجود في السفينة. معانا شين شو شباك. دلوقتي يا أصحابي هنشوف حرف الشين هنكتبه ازاي. زي ما اتفقنا حرف الشين طبق صغير فوق السطر، طبق صغير فوق السطر، طبق كبير تحت السطر، وفوق راسه ثلاث نقاط. دلوقتي هنراجع على كلمات حرف الشين. شين شا شجرة. شين شا شم. شين شا شمع. شين شي شراع. شين شو شباك. نتقابل في حرف تاني جديد. مع السلامة.